شيفا، روح الإنسان المتملك الحالم بغد أجمل. شيفا سنفونية عذبة تعزفها على أوتار النهايات البائسة، فالنهايات السعيدة قصص لم تبدأ بعد، أو لعلها بدأت وأنا مازلت أتصفح صفحات ذياعي بين مجلس أمن يندد فيتو يرفع في وجهي ودماء تنتشر على أصابع أقدامي. أنا شيفا الهائمة على وجهي، أحمل بيدي ابني وبيد أخرى قضية منسية. أنا التوفان والمجازر، أنا مجزرة دير ياسين، مجزرة حيفا، أنا ما أنا. خلف قضبان مدينتي تترجرج الأحلام، خلف زجاج النوافذ تتآكل أحلامي، ولكني أنسجها مثل خيوط العنكبوت. أنا ببراءتي أهزم طغيان العدو، أنا الذي حرم من لعبته، أنا طفل فلسطيني لست كباقي أطفال العالم. أنا النور والفخر ونداء الحق، أبهرنا الدنيا بما في يدنا من حجارة، قمنا انفجرنا واستشهدنا، عشقنا الحياة ولكن والله منها حرمونا، متنا جوعا متنا قهرا ومتنا قصفا. وإن سألوني عن حبي لفلسطين ستكون إجابتي عنها لم أتخلى ولن أتخلى. شرارة الشجاعة تبرق من عيني رغم صغر سني، أنا الذي سيسجل التاريخ اسمي من ذهب، وتحمل الذاكرة بطولاتي وتحدياتي وسمودي أمام هلاك فادحا. وقد قصفوا جسدي الضئيل وشوهوه بفعل صواريخ وقنابل أطلقها ثعبان مسموم منافق ومجرم، لكني سأبقى دائما وأبدا كالفراشة الملونة أجول فوق سطح أرضية بلادي معترة بريح المسك الطاهر، أشكو لخالقي بما هب بي من هلاك. فلسطين، فلسطين داري ودار أجدادي، سأبقيها وتبقيني وأحييها وتحييني. أنا طفل فلسطيني، أنا إن مت من صغر سني، سواء كان من قصف، سواء كان من جوع، أو سواء كان من قهر، فلا تحزن، فلا تحزن ولا تبكي على حالي، فحالي ليس يحزنكم لتبكيني. أنا طفل فلسطيني، أنا وعد، أنا قدر، أنا المستقبل الآتي، سأبقى في ضمائرهم وأنمو في معاجمهم. أنا سيف، أنا سيف أسلطه على أعداء أوطاني، وبكل فخر سميني، بكل عز غطيني، فلا شجب سينفعني ولا إبراق مخجول سيغنيني. ومن لي غير بارئنا له نلجأ ليحميني، ومن الأعراب لا فخر، فهذا قد يؤرقني ويخجلني ويدميني. لكن لا تقل هذا سيعنيني، لا تقل هذا سيعنيني. أنا بصدق يا عم، كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب، وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا، بس هلا كل شيء خرب، صار باب محل ونحن بمحل. يا عم ونحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا متنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو بردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عم بيناموا، عطول عم بيناموا دفيانين. على أول بابا ياخدنا ماما، أنا سيدة العالم، على الرجال أن يخجلوا مني
وعلى القمر أن يتوارى. أنا اليتيمة، أنا المغتصبة، أنا الأرملة التكلى، أنا أم الطهر والشرف والعفاف، أنا التي غصرتني المحن وانهالت علي المعاول. لم أنكسر ولن أنكسر. أنا رمز النضال، صوت الحق وأم الأحرار، سيدة فوق السطوح أراقب النجوم. أنا مفتاح القدس، نور وجهي يغطي الأضواء، صانعة التاريخ ومخرجة الأبطال والمعلمين والمهندسين. يعجز القلم عن كتابة كفاحي وتضحياتي. أنا صانعة الرجال. فبربكم، أين الحقوق التي تغني بها العالم الغربي المزيف؟ ألم أتعرض للقمع والتعذيب؟ ألم يتدمر بيتي فوق رؤوس أبنائي؟ فداك، فداك يا وطني، فداك يا أرضي، ولو بدمي أسقيك. أرضي، أرضي ثم أرضي ثم أرضي. لن أتراجع، لن أستسلم، حتى لو كلفني موتي، قتلي وتعذيبي. على العرب وعلى العرب وعلى المسلمين، وإحنا نحن فينا ومسويناش الشيء، وإحنا العرب يا الشباب يا عرب اطلعوا انت يا عرب. ضربوا في بلدي في بنتي وولدي ودم نسل على الأرض، ندهت صرخة قلبي تنادي لرب السما والأرض. ضربوا في بلدي في بنتي وولدي ودم نسل على الأرض، ندهت صرخة قلبي تنادي لرب السما والأرض. حرقوا البيت والدير والمدنة ووطني ومدرستي، شرقوا في همي وسيلوا دمي غزير على كراستي. بحري وشطي رسمهم خطي بقهرتي وبدمعي، بكرة الوعد الحق هيصدق وهيكمل جمعي. طفل بريء ولا يعرف شي غير رسمه على ورقته، دمعه غريق سل واستحرق متمسك ببراءته. فقالي دنيق من حد بزيق متعجرف بدناقته، بس إيماننا في قلبي نوافي هيفضل بكفاءته. صرخة أم تنادي يا رب بتنده لولدها، وسط رصاص الغدر بتنده مين يسمع ندها. أب بيجري بطفل صغير راح على مستشفى، بيصرخ أملي في ربي اللي بإيده المشفى. وقت الأمة تفوق من الغمة نحرر أوطاننا، قبل عدوي ما يسري ويجري ويقلع في غيطاننا. مسلم قبتي وعلوي وسني بلادنا العربية، فين وحدتنا وفين بسالتنا. فلسطين، فلسطين روحي وريحانتي، فلسطين يا جنة المنعم. أما أن للظلم أن ينجلي ويجلو الظلام، ويجلو الظلام عن المسلم، ونحيا بعز على أرضنا ونبني إلى الأنجم. فلسطين عشقها في قلبي وروحي متأصل، غدا ستضحك العيون وتخضر الغصون، ويعود الحمام المهاجر ويرجع الأطفال يلعبون. فرغم الداء والأعداء